السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين هانيين ان شاء الله. نتمنى تكونوا في صحة جيدة ونهاركم ان شاء الله يكون داز مزيان وبخير وعلى خير، وتقبل الله منا ومنكم جمعه مباركة ان شاء الله يا ربي. كما كتشوفوا جيت هنايا نضرب بكم واحد الدورة في البازار. كانت بانت لي واحد الخرجة، كنت محتاجه شي حوايج وخرجنا نضربوا دوره في البازار. قلت اجي نديكم معنا ونوريكم النهار ديالنا كيفاش كيدوز. هذا الفيديو تلاح الجمعة ولكن دار نهار الخميس، لذلك يعني واخا تشوفوني رحت الفطور الاخر يعني داكشي ديال البارح. كما كتشوفوا هنا كاين تبارك الله ما شاء الله اللي قلبتوا عليها تلقاوها، سوا يعني حوايج بساط، يعني حاجة بسيطة، حاجة نتاع العراضه، حاجة نتاع الهمه، حاجة غير نتاع الدار، حاجة نتاع كوزينه، حاجة نتاع الدوش، حاجة نتاع الطواليت، حاجة عزكم الله اللي قلبتوا عليها تلقاوها. مثلا كما كتشوفوا كاينين هاد الطنجره، هاد الصواني هنايا، الصواني تاع بسطيله ولا، وكاين عاوتاني هاد المقيلات كما كتشوفوا، المقله ولا حنا كنقولوا الطاجين بالجهة الشرقية، ما عرفين نقولوا الطاجين. هادو هنايا هاد الطواجن هادو تاع مسمن، تاع الحرشه، تقدر هكا يعني شي حاجة اللي ما يعني طيب ولكن ما تسيحش. كاينين عاوتاني هاد كما كتشوفوا الشكل والنواع، كاين عاوتاني الشكل اللي عنده الجناب ديالو طالعين، وكاين الشكل اللي عاوتاني الجنب ديالو جاي يعني هكا مسطح، يعني الجناب كيكونوا جنابو طالعين وجنابو مسطحين. المهم هكا كما كتشوفوا اللي قلبتوا عليها تلقاوها هنايا، سوا طباصه، كيسان، مقالي، غرارف، فناجل، بواطات، موليناكس نتاع بانيني، الحاجة اللي تحلوا عليها بحال هادو نتاع الكفتة. هادو كانوا فوق هنايا وهادو كنا مركزين عليهم حيت كنا غادي نتقداو منهم وكنا نشوفهم déjà عندنا واحد وبغينا نزيدو واحد. يمكن عاوتاني هاد المولات هنايا، كاين هاد العجانه هنايا، هاد الطحانه وعجانه كان تاع بانين. كاين عاوتاني هاد الاخرى اللي الفوق نتاع المسمن تاع الرزيزه كما كتشوفوا ما شاء الله، موليناكس اللي قلبتوا عليها، طابيات بحال التسويكات مزيانات. قلت ماما ديو، قالت لي زيدي كاع دوك اللي في الدار، زيدي دي زيدي قدامي. المهم كاين عاوتاني هاد الترموسه نتاع قهوة حتى هي زوينة بحال هادو، يعني دوك تاع التواركه. كاين عاوتاني هاد الطبيصلات هادو نتاع بانيني، كاين كلشي. كاين هانتوما كتشوفوا معالق كبار، مولات نتاع الكيك، نتاع الاخر، المقالين، الصواني نتاع الحوت، كلشي. هاد الكاسرونات عاوتاني جايين طالعين، عاوتاني جايين الديكور ديالهم زوين الصراحة، كاع ما تقدرش طيب فيهم، ما تسخاش تضيع لهم الشكل ديالهم. كاين عاوتاني هاد المقامات وهاد التعامر، كاين هاد l'ensemble عاوتاني تاع القهوة، كنت كنسولو عليه علاش كنت مركزه هاد البلاصة. هاد l'ensemble نتاع القهوة زوين فن ما شاء الله، همي هذا غير تاع شي عراضه اللي تكون اهمية. المهم كما تشوفوا الكيسان عاوتاني لتحت، هاد البريمات والكسيكاسات ديالهم الفوق، المبخرات، يعني اللي قلبتوا عليها تلقاوها ما شاء الله. هذوك عاوتاني دوك اللعيبات اللي نحطوا فوق الطابله، شي حاجة تكون تغطى ما خصهاش تبقى معريه فوق الطابله. عاوتاني هادو نتا يعني كاين اللي كيحط فيهم الويزات، قرقيعات، هذه البرار نتاع الزاج. اول مرة شريناه ما كناش نقدروا نديروا فيه، كنا لدرجة ان كنا كنقولوا عندك شي نهار يطيح يتهرس ساعة واخا دير فيه الحمان ويجي عاد عاطي واحد المنظر زوين، تبان لك ديك اللقامه لتحت نتاع اتاي ونعناع ولا اخر، كيجي منظر واعر. كاين عاوتاني هاد المقيلات هنايا، داكشي مقيلات غارقين ولا طالعين يعني على حسب الشكل اللي بغيتو نتوما. كاين هاد الجهة عاوتاني مشينا نشوفوا الطواجن. هاد الطاجين الصراحة تستحل حتى طيبة وتحطيه فيه، حيت déjà حنا كنا شرينا ماشي بحال طاجين، شرينا بحال مرميطه مغطيه نتاعها نتاع الزاج. وهاد تشوف هادي يعني هادو تاع الهمه، تكون شي عراضه هكا باغي نديرو فيها شي حاجة ولا ديرو فيها، بقيت كنبان في الكاميرا. مولات نتاع الكيك، هاد مولات تاع الكيك عاوتاني هادوك الطويجنات يعني تا طيبو تسالي وتحطوا فيهم، يعني يجيو غير همين ما يصلحوش فوق البوطه. هما ماشي يصلحوا يطيبوا مزيان، ولكن مع الوقت غادي تحرق لهم ديك الزواقه، ديك الرخامه ديالهم ولا ديك الزجاجة تبقى تطلع عليها الليدام وديك الصفوريه واخا تحكوا ولا هذا. يعني هنايا كنا ركزنا على المقله حيت كنا غادي نتقداو، كنا كان جاو كان يقولنا على الثمن ديالهم. المهم هاك كما كتشوفوا معلقات نتاع بلاستيك نتاع الالومنيوم اللي قلبتوا عليها، الصناوات بحال البريمه بكسكاس، هاد الطعامر نتاع اتاي، حنا نقولوا طعامر، مقامات لا تعامر، النحاسي، ها الفضي، ها الذهبي، ها اللي قلبتوا عليه، مبيخرات، بريمات، بكسيكيساتهم. المهم داكشي روعه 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 بجميع الاحجام والاشكال، يعني بحال هادو واعرين. شوفوا هادو تبارك الله الصلاة على النبي عاوتاني. وشوفوا هاد البلاطويات الصغيونين جيت جايين cute فنين، صوينيات نتاع الهمه. المهم كما كتشوفوا عاوتاني كاين هاد l'ensemble هذا. جاي بحال هكا. عاود هذه شي حاجة تغطى، مثلا تكونوا حاطين شي حاجة سواء مالحة ولا حلوة ولا المهم شي حاجة اللي تغطى، يعني ما تصلحش تكون بقاو. عاوتاني هادو بريمات، هذيك شي حاجة اللي تصلح تجي مغطيه. عاوتاني جينا لهنايا هادو نتاع العطور، عاوتاني هادو نتاع العصير نتاع العطور، عاوتاني نتاع العطور، عاوتاني شي حاجة اللي هي واو تبارك الله صلح النبي، زايدينهم يزيدوا يخرجوا حاجة بحاجة. عاوتاني كان هاد الكوكوطات نتاع الرخام، كاين هاد الاخرين السوبيرات نتاع الحريره عاوتاني جايين واعرين. هذيك راه زاج، واخا الطويبله نتاعها في الخشب ولكن زاج، فيها جوج الوان، فيها الرخام الكحل والرخام الابيض، وفيها هاد الشكل ولكن مبدله. بصح هذه فيها غير الرخام الابيض والرخام الكحل، كاينه فيها هي زوج الشكيلات ديالهم مبدلين. كاين عاوتاني هادو نتاع العطريه، كاين هاد الكوكوطات تاع الرخامه كما كتشوفوا. ما بغيت نزقل حتى حاجة، كلشي مصوره حاجة بحاجة. ها نتوما تشوفوا هادو نتاع العطور، هادو نتاع العصير ولا نتاع حليب ولا البنت ندار فوق الطابله ولا. المهم كاين عاوتاني هاد l'ensemble نتاع القهوة جاي حتى هو cute. كاين هادو نتاع صحاب السوشيال ميديا. كاين عاوتاني هاد العطور، هادو كنت نسولهم عليه وسولتو على هادي، كان قالنا الثمن ديالها وكان قالنا الثمن حتى ديال هادو، حيت دوك ديال وحده يعني دوك اللي كيجيو معلقين بحال هادوك كانوا عندنا، يعني بغينا نزيدو شي حاجة اللي مبدله تحت فوق ال potager حيت اللي معلقين عندنا. المهم كما كتشوفوا داكشي جاي واعر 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 واعر. تقريبا هاد الرخامه الكحله والبيضاء خرجوا فيها بزاف ديال الصوالح، خرجوا فيها الكيسان، خرجوا فيها ديال العطور، خرجوا فيها فناجل تاع القهوه، خرجوا فيها زلايف نتاع الحريره، خرجوا فيها بزاف ديال يعني الشكالات. وهنا كنا مركزين على هاد الطناجر الكبار حيت كنا موصينها، جابنا واحد بحال نقولوا كاين الصغير وكاين الكبير وكاين فوق واحد فوق منه وكاين كبير. كان جابنا حنا الكبير اللي رحنا موصينو عليه، الكبير كاع مازال ما جابونا، جابنا غير اللي تحتو شوية. كاين عاود كما تشوفوا هاد الصناوات هاد البلاطويات وهادو، كان ورانا واحد الطنجره قالنا راه الفوق هذاك بحال اللي ديتوه، واش قلنا له لا بحال هذاك راه عندنا، بغينا شي حاجة اللي يعني شوية كبر. هاد الطبيصلات هادو بحال هكا في رمضان تحطي وتنوعي وتشكلي. وكاين عاوتاني رجعت هنايا وقلت له واش انا واحد حنا عندنا بحال هذاك، قال لك لا راه جبت يعني اللي عندكم واش بحال هذا، قلت له واه. وانا كما كتشوف دوك المقيلات نتاع بيضة وحده، تاع الواحد اللي كيكون يزوفري بيضة وحده ما يزيدش يقلب موراها كما كتشوفوا. والمحل راه يعني واخا يبان هنا صغير راه تمشاو الدورو حتى تتخفوا، راه كبير تبارك الله. وهنا هذه الجهة نتاع البرارد والتيرمو تاع قهوة، تيرمو تاع حليب، الغلالي، داكشي جاي منظر برارد نتاع النحاس، المنظر واعر ديالهم الصراحة. كاين عاوتاني برارد نتاع inox نتاع الومنيوم. ها هما عاوتاني الرخام، خرجوا فيها الرخام الكيسان اللي كنت قلت لكم الرخام الملون، بصح الكحل والبيض بحال هكا جاي يهمي. حنا كنا وصينا على الكحل simple ولا البيض simple، قالك لا ودي كان غير مخلطين، يعني فاش كتبغي مثلا تحط شي صينية هكا تحط فيها لون واحد، يعني تكون شي عندك شي عراضه تحط 12 كويس هكذا فيهم لون واحد. وهادو الطبيسيات بحال هكا في رمضان تحطوا فيهم شي حاجة هكا تبغيو تفرقوها في الطبلة كيجيو هكا زوينين المنظر. كما كتشوفوا راه كبير تبارك الله، راه غير يقدر يبان هكا صغير في الفيديو ولكن راه كبير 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 تبارك الله. كاين دوك الفيوزات نتاع الضو، كاين هكا شوف دوك البواطات اللي الفوق عاوتاني في دوك اللوينات زوينين هكا تحطوا فيهم السكر ولا شي حاجة. كاين بحال هاد البريقات نتاع القهوة تاع دوك زوينين. كاين هادو ذهبيين، بريدات ذهبيين همين تاع شي عراضه ديال شي واحد اللي يكون يستاهل، ماشي شي واحد ما يكونش يستاهل. المهم مقيلات، كاين دوك الترموسات تاع المناسبات، شي حاجة اللي ما تبغيوهاش تبرد. كاين عاوتاني هادو هنايا، هادو دوك البريقات الصغيرة اللي ندار فيهم كاس ديال القهوة على حساب واحد. كاين عاوتاني هاد اللعيبات هنايا اللي يحتاج ما كيرون فيهم شي حاجة ولا شي حاجة، يكون هكا يعجن شي حاجة ولا المهم شي حاجة بحال هكذا. هاد الجهة نتاع البلاستيك، يعني كل ما يخص البواطات، يعني شي حاجة هكا نتاع الثلاجة ولا بحال هكا. وهادو كاينين عاوتاني مجوره نتاع الثلاجة، يعني شي واحد يكون ما عنده ناقصه هنا المجوره في الثلاجة ولا يبغي هكا يديرهم كيجيو زوينين. كاين عاوتاني كنهز دوك كنقول عندك الطرله شي يدو ترس نصدقو هنا نغرمو. كاين هاد الشكل عاوتاني، هادو زوينين. وكاين بحال هاد الشكل، وكاين هادو هنايا، وكاين هاد البلاطويات. هذا واعر، هذا التوب ديالو ما بحال جلد ولا ما عاد كي داير زوين، يعني ما يتقطع ما والو، ماشي ما يتقطعش مع الوقت غادي يقطع، ولكن التوب ديالو زوين. يعني هادو كاين عاوتاني هادو هنايا نتاع التقيوتات هكا تحطهم فوق الطابله، لويزات، قريعات، هادي حليوات. مهم كاين هادو عاوتاني تحطاهم يتحطوا فوق الطابله ملي تكونوا حاطين شي حاجة ديال اللي تحتاج الملح والكمون، الملح والحار ولا شي حاجة. كاين هادو وكاين هاد المعامر هنايا، وكاين هادو هميين، وكاين هاد l'ensemble عاوتاني هذا. وكنلعب في نفس الوقت، غير ندور ويقول لي نعطيك باش تلعبي. كاين عاوتاني هذا فيهم 5، كاين هادو من هنايا، هادو هاد الطاجين مساند الرسمي هذا مسكين اللي كيقول الدق الليل والنهار وما كيصرا فيه والو. كاين عاوتاني هادو نتاع الزاج واعرين، هادو نتاع النحاس، هادو نتاع اللون ديالهم زوين حتى هما، هادو ذهبي وفضي، هادو عاوتاني وكاين فيهم هاد الفضي ديالهم. وكاين هادو عاوتاني هنايا جايين simple زوينين. وكاين هاد تحط فوقها مثلا حليوات ولا هادي ما عرفتش الصراحة واش هي هاد اللعيبة هادي ما عرفتش واش هي، بقيت كنسولو نقول واش ما عرفتش من نحلها ما عرفتش. كاين عاوتاني المبخرات مناسبة يعني هاد الشهر المبارك الواحد يبغي يبخر في ليلة تاع 27 دير هكا بخيره تلقاها في الدار كتجي زوينة عاوتاني حتى هكا. المهم انا دوره خفيفة كنت ماشية للجهة الاخرى حيت كنا تقدينا واحد المقله وكنت ماشية نجيبها هادي، وكنا نشوفوا واش يعني على حسب العبار اللي كنا باغيين. ديك هي حيت كنا في المرة الاولى دينا نتاع 10 سنتيم ودابا جبنا نتاع 20 سنتيم زوينين. هذه كتصدق بها البغرير تبارك الله الصلاة على النبي، كيجي فاتح العوينات ديالو. هنا المولات ديال الزاج كما كتشوفوا نتاع الفران حتى كديروا فيهم كراطان ولا دجاج ولا لحم ولا زوينين. وكيف تشوفوا الفوق داكشي حاجة تنسيك في حاجة، منظر ومنظرا وشكلا وحجما وكل شيء. هذوك عاوتاني دوك البلاطوين تاع الزاج، قلت له مرايات، قال لي مرايات بلاطويات تاع الزاج كما كتشوفوا. قال لي هذوك بحال اللي قال لي كاين اللي كيحطهم هكا فوق الطاب مثلا فوق ال dressoir ولا كيزوق بهم، كاين اللي قال لي كيعلقهم في الحيط كيلصقهم، قال لي كيجيو بحال. المهم حتى شي نهار نوريهم لكم، عندنا لاصقين هنا في الصاله جايين يعني وحده فوق وحده فوق وحده، كيجيو المنظر ديالهم زوين. المهم هنايا دزنا نصايبوا الفطور كما كتشوفوا، خرجنا وسالينا دزنا هنا ندير صايبوا الفخيضات نتاع الدجاج، فخيضات نتاع كوكلي، حيت نتاع الدجاج كيجيو والله جربتهم واحد المرة جاو يعني ما طابوليش مزيان. هنا درنا دريسات ديال الثومه، درنا 2 معالق نتاع ياغورت طبيعي، درنا الحار. هاد الحار ماشي حار وبنين بداك المعنى ديال يعني ماشي حار قاطع ما تقدرش تاكلو، ماشي الاخر زوين. هذه هنايا العطور نتاع الدجاج كنا قبل صاوبناها بعطور شاورما جاو زوينين، وبغينا هاد المرة نجربوا بهاد العطور نتاعهم كنا شريناها. المهم هنايا درنا هاد العطور نتاعهم تاع ضامتي. هنايا غادي نزيدو sauce algérienne، كانت عامرة ما عرفتش يمكن من درناها في الثلاجة ما بغاش دير ما يعني دار. زدنا ال sauce algérienne باش تعطيهم واحد le goût زوين. 2 معالق نتاع الزيت، زيت العادية، زيت الروميان اللي كنطيبوا بها، شوية ديال الملح، غير الملح حيت déjà العطور يعني راه مجموع فيها كلشي. بالنسبة للفخيضات نتاع الدجاج خصهم يتسلقوا قبل، يتسلقوا مع شوية نتاع الحامض ومليحه باش ما يجيوش صامطين، حيت الشرموله تبقى من برا. يتسلقوا مع مليحة وشوية نتاع الحامض باش يدخلهم الطياب في الساعة وصافي، وتخليهم. وغادي نبقى هنايا غادي نبدي كما كتشوفوا، غادي نبدي نحطهم هنايا، وغادي نبدي نهز بالواحد. انا كنهز وخايفة لي يتفتوا حيت كانوا طابو، حيت المرة الاولى كما قلت لكم جربتهم ماشي ما طابوش، طابو ولكن كبار يعني خصهم الوقت في الطياب. هما القليان في الساعة كيتقلاو حيت كينداروا في la chapelure، ولا حيت المرة الاولى درت الشيبس ودرت la chapelure. ال chips كيكون فيها مثلا le goût تاع الشوا ولا le goût تاع شي حاجة، كتجي طالقه ديك البنه زوينة حتى بالشيبس ينداروا. هنايا ما صورتش la chapelure حيت تزربت. المهم هنايا كنت شرملتهم وخليتهم يشربوا ديك الشرموله هكذا كاملة، غادي نخليهم على جنب. من بعد هنايا ما شربوا الشرموله قرب الوقت، هنا قليتهم راه ما محروقينش، كيبانوا في التصاور محروقين، ها هنا غادي يبانوا عاديين يعني غير مع الكاميرا وكان الفلاش طافي ما داروش. اما هنا شوفوا كي جاو دايرين، جاو محمرين وزوينين. هنا درناهم في الشيبس، غير شيبس. كنت في الثالث كنت حطيت la chapelure ودرته وتكبل عليه الماء، واضطريت انني ندير شيبس يعني ما صورتش يعني حتى لاخر لحظة كنت دايرة نصور وما صورتش. كما كتشوفوها جاو محمرين وزوينين، كيجيو روعه روعه روعه. هنا غادي ندوزو نصايبوا الحريره. الحريره كنحتاجوش فيها بزاف ديال الاخر. هنايا غادي نحكوا بصله. الجهة نتاع الشرقية كما قلت لواحد الاخت معروفين تبارك الله في المناسبات، كما كانت المناسبة، السبوع، ختانه، عرس، اللي كان. المهم هنا معرف المناسبات الحريره والشوا، يعني شحال ما كان باغي يعني يجي من واحد كي بلاصة ما يجيبو يعني. برقوق، لوز ولا المشماش ولا الكيوي، باش غادي يزوقوا الطبسي نتاع الاخر. وشوش داك اللحم في الساعة فاش كيطيب في الساعة كينزل، وزيد هادي وزيد هادي وزيد هادي. المصاريف كيديروا اللحم الشوا، يعني كيجيبوا واحد السقيطه نتاع الشوا مثلا حوليه ولا خروف ولا داكشي، كيقسموا واحد نص في الطابله نجمعوا عليها 7 ديال الناس. كما كتشوفوا هنا زدنا اللحيمه نتاع الحريره. هنايا غادي نزيدو غير 2 معالق ولا 3 نتاع الزيت، حيتاش déjà اللحيمه فيها الشحيمه، يعني غادي تطلق ليدام ديالها، ما كنكثروش بزاف. يعني كنديروا اللحم والحمص، الزعفران والمليحه وصافي، والاخر العطور يعني راها باينة. بصح الكباب والكرويه ما كنديروهمش معاها حتى التالي حتى كيطيب، باش كيبقى le goût ديالهم، كيبقاو عاد شادين الجهد ديالهم. المهم كما تشوفوا ما غاديش نقليهم ما والو، غادي نحطهم فوق البوطون نزيدو عليهم الماء. ايه فوق البوطون نزيدو عليهم الماء، حيت ما يحتاجوش تقلى البصله، يعني راها دايرة البصله راها محكوكه اللي غادي تحتاج تقلى باش تهبط وهادي وهادي. والحمص راه مرطاب، يعني راه رطب، يعني غادي يحتاج غير شوية نتاع الوقت. اللحيمه راه مقطعه شوية، يعني ماش تحتاج بزاف ديال الطياب. هكا كما كتشوفوا دابا غادي نخويو عليهم الماء، ماشي بزاف يعني الماء باش يطيب غير الحمص، حيت في جهة اخرى غادي يكون هذا غادي تبلع عليهم باش يديرها هذا تبلع. ولكن الجهة اللي غادي يكون فيها مثلا الكبابه، كروية، القزبر، طوماطيش، ما غاديش تبلع عليه، ما غادي يطيبوا يعني غير في واحد كما نقولوا حنا، نقولوا البرمة. البرمة حتى اللي كتكون مثلا برمه بكسكاسه، عندنا واحد البريمه صغيرة كنطيبوا فيها داك، يعني يحتاجوا يطيبوا محلولين، ماشي تبلع عليهم باش يطيبوا، يعني ماشي شي حاجة اللي تحتاج تبلع ولا. هنا تعاود لينا الفيديو، ما عرفتش علاش تعاود لينا الفيديو فاش كنت كنصايب سميتو. المهم كما كتشوفوا هنايا هذه الحريره ديالنا كتجي، يعني كتجي فيها الحيمه حميمصات صافي، يعني تاكل ودير، ماشي يعني عدس. وفي التالي كاع كنزيدوا واحد المعالقه نتاع الشوربة الرقيقة اللي تندار بها السفه، هذه كنزيدوها في التالي، هذيك هي اللي كنزيدوها في التالي باش يعني ما تجيش، هي كتجي زوينة، ماشي ضروري التحريره تجي عامرة ولا خاوية. وكل واحد، وكاين اللي ما كيستعملش كاع حريره كيدير غير la soupe، كاين اللي يعني كل واحد وكيفاش. يعني هنايا يعني حريره ضرورية، واخا ما كناكلوهاش كاملين في الدار، ولكن حريره ضرورية، حريره خصها تكون في الطابله، يعني باش يبان رمضان على حقه وطريقه. المهم هنا درنا عليها الماء، غادي نخليوها بلعوا عليها، غادي نخليوها طيب. غادي نجيو للجهة الاخرى، غادي نوجدوا معكم هنايا كنا درنا قزبر، معدنوس، كرافس، كبابه، كروية، غادي نزيدوا عليهم كنور تاع السمن، حيت كيطلق واحد البنه زوينة في الحريره. غنديروا كنور تاع السمن ونص غير عادي نتاع الخروف ولا نتاع بقري ولا يعني اللي كان. هذه هنايا غادي نستعملوا عاوتاني 2 معالق نتاع المطيشه مركزه، يعني مطيشه نتاع الحك، حنا نقولوا هنا تاع قوطي، ما نقولوش تاع حك، قوطي، 2 معالق. موراها هنايا هي الحريره ديالنا وجدات صافي. هنايا غادي نزيد، ماشي وجدات يعني غادي عاد نزيدو عليه، زدنا عليه هذوك الصوالح، يعني القزبر اللي طاب بوحدو، هادي وهادي وهادي. دابا غادي نزيدو الطحين، déjà كنا مخمرينو وواجدينو باش يطلق ديك الحموضة، باش الحموضة هي اللي كتكون، هي الحموضة هي الحريره، الا ما كانتش الحموضة راه عادي. المهم déjà الطحين راه عندنا مخمر، كنخمرو ونديرو في الثلاجة باش كتجي الحريره ديالو واحد الحموضيه ديالها زوينة. الناس بكري كانوا يخمروا يعجنوا العجين بالخميره هكا، كانوا كيحمضوا الطحين. المهم اليوم حنايا كلشي لقاوه واجد، خميره من الحانوت، كلشي من الحانوت. المهم كما كتشوفوا غادي نكملوا هكذا حتى نعرفوها جات في داك القوام اللي حنا نقلبوا عليه. حنا ما عقداش بزاف ثقيلة وما خفيفاش عاوتاني بزاف. هنا يقدر يبان لكم الطحين راه مع فاش غادي يطيب كامل غادي يتحل، ما تبقى حتى حاجة، غادي يتحل كامل، غادي يبان بحال الا راه كاع ما كانش. يمكن نكملوا بحال هكذا بحال هكذا كما كتشوفوا حتى غادي يتحل. ودابا كما كتشوفوا راه غادي تكون وجدت، حيت غادي نبداو نحطو كيكون ديك الساعة المغرب قرب، يعني ماشي قرب في ديك اللحظة فاش طابت، يعني هنايا اللي غادي يكون قرب المغرب غادي نكونوا نحطو في الطابله باش نوجدو. كما كتشوفوا ها هي الحريره ديالنا وجدات، ها هي الحريره جات على مزديناتها. وواحد المسالة يعني تقدروا حنايا كنخليو مثلا واحد 2 معالق نتاع القزبر مجموع فيها قزبر وكرافس ومعدنوس حتى للتالي. هنايا خبيزات مطلوعين جاو واعرين شهوة منهم. المهم هنا جينا نصايبوا معكم كما قلت لكم الحريره حتى التالي زيدوا معها القزبر ومعدنوس وكرافس باش كيبقى عاد الريحة ديالهم مجهده وكتجي طالقه واحد البنه واعرة خطيرة. هنا جينا نصايبوا معكم واحد الطواجين اللي يعني هو المسند الرسمي، كيطيب بلا ما. هنايا كنحتاجو الفلفل، يعني بغيتو ديروا فلفل حمر وصفر والاخر ملون. حنا هنايا حتى لاخر لحظة بغينا نديروه كان عندنا غير الفلفل الاخضر هو اللي كان عندنا في الثلاجه. مع تبارك الله دابا راه رخيصة وصل النبي، يعني ما شاء الله. المهم هنايا غادي نقطعوها بحال هكذا دواور، غادي نكملوا معاها. نجيبوا حتى البصله عاوتاني حتى هي نقطعوها دواور، يعني بحكم انه ما كيطيبش بالماء، ولكن هاد جوج ديال الخضر كيطلقوا الماء ديالهم. الفلفل المعروف عليه كيطلق الماء، والبصله حتى هي كذلك كتطلق الماء ديالها. يعني غادي نجيبوهم هنا، غادي نقطعوهم، غادي نفرشوهم في الطاجين كما غادي تشوفوا معايا هنايا. قبل بصح غادي كل واحد نديروا له الشرموله ديالها بوحدها، ماشي يعني ضروري، ولكن باش البصله تفتت في بلاصتها، حيت غادي ما غاديش تجي تبقى تحرف البصله على الفلفل باش تستف، حيت البصله هي اللي خصها تندار الاولى باش هي كتعسل وتطلق الاخر ديالها، الفلفل كيبقى الفوق. المهم كما تشوفوا هنا غادي نجي نديروا لهم العطور، غادي نلوحوا دريسات ديال الثومه هنا وهنايا، كل حاجة تعطر بوحدها، ماشي يعني ماشي خصها تعطر، هما فيكم ما تعطرهم كلشي، ولكن فاش غادي تبغي تستف ما غاديش تبقى تقلب على الفلفله تحط رمي البصله هاك وهاك باش تهز الفلفله من تحتها. يعني كنديروا كل حاجة بوحدها. هنا كما كتشوفوا كنديروا الملح هنا وهنايا. هنايا غادي عاوتاني غادي نديروا البزار هنا وهنا. هذه جات تقول لكم الملح، حيت قلت لها واش درتي الملح، قالت لي راني درت الملح، زعما غير وراتكم الملح. المهم هنا عاوتاني غادي نديروا البزار. حبه كحلة هي هذيك بزار. نديرو خرقوم هنا وهنايا. الخرقوم كما كنديرو هنا نديرو، يعني اللي درناها هنايا نديروها هنا، ماشي شي حاجة هنا نديروها هنا ما نديروهاش، يعني راه نطلبوا مجموعين. خرقوم هنا كنديرو يعني عبار واحد ونقسموه على جوج، يعني الطاجين غديري فيه مثلا هاد القد نتاع العطريه غادي تقسميها على جوج. هنا عاوتاني غادي نزيدو، زدنا الخرقوم، هنا غادي نزيدو السكينجبير، سكينة جبير. السكينجبير كي شوية حيت مطحون جديد ما كنبغيوش نكثرو في الماكلة، كتلقى المروره يعني عاد جديد. هنا غادي نزيدو التحميره، وغادي نزيدو بطبيعة الحال الزيت. هنايا انا كنقرب لكم باش الا كنت نسيت شي حاجة نتاع العطور تشوفوها زعما. الوان واعرة تبارك الله. المهم هنا كي خلاها الشاف العروبي خليطو وجلطو زعفران، خليطو وجليطو، خليطو وجليطو مزيان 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 حتى باش ديك الشرموله تدخل فيهم كاملين. اري ديك البصله عاوتاني، خليط جليط خليط جليط. دابا غادي نجيبو الطاجين. حنا نديرو الطاجين ديال الحديد حيت مسكين صابر معانا، جايب معنا عنده 7 سنين صابر معنا، ندوز معنا الحارة والحلوفه. هنايا غادي نبداو نستو في الطاجين. البصله هي الاولى كما كتشوفوا، غادي نستو البصله بحكم انها يعني تشد الطياب وتحتاج الوقت باش تطيب، يعني ما غاديش تحرق الا ماشي بحال الاخر، يعني اللي هي كتصبر صباره مسكينه. غادي نديرو هاد البصله نفرشوها لتحت، وموراها غادي نرجعو نفرشو داك الفلفل، غادي نكملو بحال هكا. فاش كطيب كتهبط، ما كتبقاش يعني كيبقاش هكا الاخر ديالها كتهبط، يعني تهزها بحال معسله، كتجي واحد المنظر واعر هكا. من بعد هذاك البانيو الصغير غادي نحتاجوه باش نديرو فيه الكفتة اللي غادي نزيدوها معاه، يعني داك الشرموله اللي غتبقى تما في الاخر فاش درنا الاخر هنا. مهم كانت تستف الفلفل اللي بقى في التالي، غادي نحتاجو ديك الاخر هنا. غادي نجيبو الكفتة غادي نديروها مزيان في ديك العطور اللي بقات، ديك الشرموله اللي بقات، يعني بحكم الكفتة ما تحتاجش بزاف ديال الشرموله، باستثناء الكمون والملح صافي، ما تحتاجش يعني تعطرها وتعاود، يعني زدناها غير في ديك la sauce اللي كانت باقي، خلطناها مزيان باش من هنا ما ديك la sauce ما تطيحش، من هي تشرب ديك la sauce صافي. من بعد غادي نجيبوها كما كتشوفوا هنايا، ها هي مسحنا بجوج الاخرين، لا ما نضيعوش كلشي يغلى، حتى حاجة بقات رخيصة. هنايا غادي نجيو نبقاو نكورو كويرات، كور كور وعطا العور. هنايا غادي نكملو بحال هكذا، كور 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 كور، غادي نكملو بحال هكذا حتى نكملو هذيك الكفته كاملة. من بعد عاوتاني نجيبو الصوصات، وحتى هو غادي نفس الشكل غادي ندوزوه في داك المقام، الاقامة، مقام ماشي الاقامة، حنا نقولوا التغمير، ديك الاقامة اللي كاينه تما اللي بقات في العطور باش نستفوه حتى هو في الطاجين. هو كيطيب بلا ما يعني، ولكن يحتاج الوقت. مثلا الا دابا المغرب يأذن مع 39 و 40 38 39، يعني ماذا بك ديروه مع 4 هكذاك، 4 3:30، بصح على نار مهيله، بحال كتشوفوها كدير تك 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 تك، يعني بحال يعني دوك العوينات نتاع الاخر كي واحد الراس ديال البوط، داك الراس يعني البوطه كيكون فيها واحد الراس صغير، كيكونوا 6 وكيكون واحد الرويس صغيور في الجنب هذاك، ويكون ناقص باش طيب على خاطر خاطرها وتطلق داك الماء. ماشي الا كانت مجهده في الساعة غادي تشوط وما غاديش يبقى داك، ما غاديش تطلق داك الماء ديالها على خاطرها، يعني غادي تشوط. بصح الا كانت ناقصه كتطلق الماء كامل ديالها. كتشوفوا هنايا هي التبخ، زدنا هنايا la sauce نتاع صوليس، ها هي بدات كتطلق الماء. هنا جينا نصايبوا معكم واحد البريوات اللي كيجيو ساهلين ماهلين، ما يحتاجوش فيهم بزاف ديال الصوالح باستثناء ال fromage la hollandaise. La hollandaise بحكم ان الحجم ديالو كبير، يعني يقدر ان مثلا 8، حكم هاني كنت كنقارن لكم بين العادي، حكم ديالنا ان الحجم ديالو كبير، ما كي يعني يقدر مثلا 8 يخرجوا لك 16 بريوه 20، فهمتوا؟ يعني مع ال crevettes. ال crevettes déjà كنت سلقته وحيدت القشور ديالو حيت غادي نحتاج القشور ديالو بطبيعة الحال، يعني كندير به الصوبه، كتجي الصوبه ديالهم يا سلام. هنايا داك كروفيت وفوتو في الزبدة هكذا مع شوية ديال الكمون باش ما تبقاش ديك الريحة نتاع الحوت مجهده، شوية تاع الكمون والزبيده وشوية نتاع البزار حبه كحلة، يعني دوزهم هكا في المقله يتشحر تتبدل لهم اللون ديالهم وصافي. هنايا غنستعمل غير الصفر نتاع البيض، بحكم ان الصفر نتاع الابيض ديال البيض كيطلق واحد الرغوه فاش كتكون تقلي، كيطلق واحد الرغوه في الزيت، ولكن نستعملوا غير الصفر ديال البيض كيجيو ما كيطلقش الاخر. المهم كما كتشوفوا غادي نكمل عاوتاني هنايا مع الشرموله. هنا كنت نسيت واحد العطور، بعد هاد العطور نتاع قشور الحوت، نتاع قشور نتاع الكروفات كتجيبوها. وكنت هنايا كنت نهضر، ولكن بحكم دابا اني نهضر غادي نديرها دابا. زدت واحد شوية هذاك القشور نتاع الحوت، فيه قشور تاع كروفيت، كتجيبوه فاش كتنقيوه تغسلوه وكديروه في الفران يتحمر مزيان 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 مزيان. فاش كيتحمر كتشدوه عاوتاني تخليوه فاش كيكون محمر، ما تجبدوه من الفران كتجبدوه رطب، ولكن من بعد خليوه واحد 3 ايام ولا 4 ايام تكيبس مزيان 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 ديك هي، وطحنوه في الرحه نتاع العطور عاوتاني. كتجي هذاك مثلا بغيتو ديروا بايله وغربلوه حتى كيولي بحال البودره، كيجي باي ديروه في البايله، ديروه في هادو كيجي طلق واحد le goût زوين، كان le goût ديالو كيجي خطير. ولا تشرملي به الحوت، ولا يعني اي حاجة مثلا كنتي باغية ديريها وما كانش عندك الحوت ديريها مع بسطيله، ولا كيجي طلق البنه زوينة، كيجي واعر خطير. كتقدري تزيدي معاه العطور مثلا، تزيدي معاه البزار، تزيدي معاه خرقوم، تزيدي معاه هادي، تزيدي معاه هادي، تقدروا تزيدوها معاهم باش تبنوا من بعد ما تحتاجوه. هنايا مورا ما طابو هنايا كمل.